هو يدق اكثر حتى يسمع. السلام عليكم. وعليكم السلام. أمر. الله يخليك، الحقيقة أنا جاي لحتى أشرح لك وضع. لا تشرح لي ولا بشرح لك. مين سمح لك تدخل على مكتبي بهالشكل؟ شو الدنيا فلتانة؟ الله يخليك الله يخليك، الحقيقة السكرتيرة هي اللي سمحت لي إني أدخل. في موعد سابق؟ لا سيدي، ما في موعد سابق. سهيلة تعال عندي بسرعة. مار استاذ. كيف بتسمح للأخ يدخل على مكتبي بدون موعد سابق؟ استاذ انتوا قلتوا بالاجتماع الماضي انه بابي مفتوح لكل المواطنين ولا تردوا حدا عن بابي. يا سهيلة، الحكي والتمني شيء والإجراء الفعلي شيء آخر. أنا أصدرت أمر إداري مكتوب بهالشيء؟ لا ابدا استاذ. تفضلي روحي لشغلك. تفضل معي اذا بتريد. لا اتركيه هون، روحي لشغلك لو سمحتي. حاضر استاذ. الحقيقة أنا آسف أستاذ، أنا بعتذر يعني إذا أسأت التصرف، لأنه أنا بالفعل يعني حقيقة أنا عادة ما بستقبل حدا بمكتبي بدون موعد. بعدين شلون أنت هيك بتفوت لعندي على مكتبي بدون ما تدق الباب؟ شو مفكر حالك فايت على مضارب بدو ولا على خان؟ أعوذ بالله أستاذ، أنا دقيت على الباب 3-4 مرات بس يمكن حضرتكم ما سمعتوا. شلون ما سمعت يعني؟ شو مفكرني أطرش؟ العفو أستاذ، أنا دقيت على الباب كتير بس لما حضرتكم ما رديتوا فتحت الباب ودخلت. يا أخي أنا ما سمعتك، عم تفهم؟ لو سمعت دق الباب كنت قلت لك على الأقل تفضل. الله يخليك الله يخليك، بس أنا عفوا سيدي مو معقول ما تسمعني، لأنه بالأول نقرت على الباب بلطف، بعدين قويت الدقة، بعدين صرت خبط بكفوفي على الباب تخبيط مثل يلي عم بدق على باب بستان. الحقيقة يعني بصراحة ما حبيت أدخل لعندكم قبل ما أسمع الإذن بالدخول. هلا من كل عقلك عم تحكي ولا جاي عم تمزح مشان تضيع لي وقتي؟ أعوذ بالله يا أستاذ، شو أمزح؟ ليش في حدا بيسترجي يمزح معكم؟ إيه بس هالكلام اللي عم تقوله مو معقول منه. عم أحكي الصدق أستاذ. امنت بالله على المراجعين شو بحبوا بياخذوا بيعطوا. تعال لك تعال لوين؟ تعال عندي لهون. خير أستاذ. عود ورا طاولتي لك. نعم؟ ولك يا عمي عود ورا الطاوله لا تخاف، عود. لا تحرجني أستاذ، الله حبيبي يخليك. عود. الله يخليك الله يخليك. شوف عمي، انا هلا رح اطلع لبرا ودق على الباب، وبس تسمع الدق بتقول لي تفضل، ما بدي منك غير هيك. لا أستاذ لا تحرجني إذا لك يا عمي انا بدي اعرف يا ترى انعطر من الباب ولا من الدق ولا من اداني، لانه بصراحه غلي قلبي على اداني، يعني بركي بدهم شطف لا سمح الله. عود قلت لك عود حبيبي، عود. خير استاذ، في شيء؟ شبك ما في، يلا على شغلك. لك ما تقول لي شغلك انت وياه، تحرك. في شيء استاذ؟ خير. ما في شيء، يلا. يخرب بيتك. ولك شبك؟ شو ضربك الطرش؟ العمى بقلبك، الباب راح يتكسر وانت مطنش. ليش ما قلت لي تفضل؟ سوري أستاذ، أنا ما سمعتك أبدا، ما سمعت الدق على الباب بنوب. معقول هالحكي؟ معقول ما سمعتني؟ لك مجنون يحكي وعايل يسمع. لك البناية كلياتها سمعتني. صدقني ما سمعتك. ولك الصوت على الباب مثل دوي القنابل، البناية كلها اهتزت ويمكن صوتي يوصل للمرجي ولسه بتقلي ما سمعتك؟ غريب، ما سمعت دق على الباب أبدا. ما سمعت ولا نقرا؟ أعدم شبابي ما سمعت. أما قصة غريبة فعلا. اسمع لك، تطلع مرة تانية على الباب وبتدق وبتخبط على قد الله ما يعطيك وبتصرخ بالصوت العالي وبتنادي لي، فما شو عم بقول لك؟ حاضر أستاذ. يلا.
لا لا، ما في شيء ما في شيء. يا معالي المدير، يا حضرة المدير، يا أستاذ، يا استاذ علي صوتك حتى يسمعك. يا سعادة المدير، يا حضرة الأستاذ، يا أستاذ، بتسمح لي أدخل؟ ولك شبك يخرب بيتك شو بليد، ليش ما عم بتدق على الباب؟ مليت وانا عم بنتظرك. أعوذ بالله يا أستاذ، أعوذ بالله، شلون ما عم دق؟ انبح صوتي، التهبت حنجرتي، فقفلوا ايدي من الخبيط والعياط والصريخ على الباب. شو هالحكي؟ قسما بالله يا أستاذ، سأل الناس. مزبوط استاذ، انا كنت مارق من هون وشفته. فعلا غريب. هلا عرفت شو السبب. شو السبب؟ هلا عرفت ليش ما عم بسمع الدق على الباب. العلة بالباب يعني؟ شلون الباب؟ الله يخليك، يعني أستاذ أنتم مركبين له عازل لحتى يكتم الصوت؟ لا لا، شو عازل شو يكتم صوت؟ هذا الباب اللي عندي مثل بقية الابواب. طيب إذا كان هيك ليش ما بتغيروه أستاذ؟ يعني أنتم شو بتخسروا؟ العلة مو بالباب. لكن وين العلة؟ حالي لشوف، حالي. تعال. العلة بهالكرسي هاد. شلون يعني؟ انت وين كنت قاعد لما كنت انا عم بدق الباب؟ على هالكرسي هاد، مطرح ما أنت قاعد هلا تماما. ها شوف، ثبت لي بالدليل القاطع والخبرة العملية والتجربة الملموسة انه اللي بيقعد على هالكرسي ما بيسمع مين عم يدق على بابه ابدا.